السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفية إظهار الإضاءة الشديدة في منظر طبيعي مضيء في لحظات ما قبل الغروب، ده اللي هنشوفه في هذه اللحظات إن شاء الله تعالى. هنضع الإضاءة بشكل تدريجي حتى تظهر الإضاءة ساطعة جدا بشكل رائع. تابعوا معايا هذه اللحظات. بدأنا الجبل باللون الوسيط اللي بدأنا عليه، بلون وسيط بدون ملامح. وضعنا اللون البرتقالي ناحية الشمال ناحية مصدر الإضاءة، والآن بعض الظلال في الناحية الأخرى، ظل أشد شوية على اللون الوسيط اللي بدأنا بيه. وشوف في اللحظات القادمة إن شاء الله هنضع إضاءة شديدة جدا باللون الأصفر الفاتح ناحية الشمال، فهيبدو رائع بإذن الله. الآن بنضع الظلال، تلاحظ أننا وضعنا في الأعماق ظل شديد جدا، أعلى ظل، وبدأنا ناخد منه. وزي ما وضعنا الظل الشديد في الأعماق، هنضع الإضاءة الشديدة في الأطراف اللي على الشمال. هكذا بدأنا نضع الإضاءة الشديدة الآن. ولاحظ كيفية إضاءة المنظر والسطوع العالي ده. هنضع الإضاءة على أطراف الجبال ونرجع نضعها على الطريق المضيء ده. لسه هنضع عليه إضاءة أعلى، والأطراف البيوت وأطراف النباتات. كل ده هياخد بالإضاءة المرتفعة جدا اللي كلها إلى آخر هتشكل أجواء رائعة وفيها مصداقية عالية في الختام إن شاء الله تعالى. تابعوا معي. ومهم جدا نلاحظ أننا نضع ضربات الإضاءة ونبدأ بالأخذ من هذه الضربات القوية بألسنة خفيفة ناحية الإضاءة، كما نضع ضربات الظل ونبدأ نأخذ منها بألسنة خفيفة وضربات خفيفة ناحية الظل، فيعطينا التدريج سواء ناحية الإضاءة أو ناحية الظل. مش بنضع كتلة لون وخلاص ونتركها، لا، بنضع كتل اللون هكذا زي ما احنا شايفين، ونبدأ ناخد من الكتل دي بسن الفرشة ونضرب الضربات العشوائية المسحوبة واحدة واحدة ناحية الإضاءة. وكذلك الظل نفس الكلام، كي تعطينا هذه الضربات وهذه التدريجات اللونية الكثيرة وهذا الانسجام الذي نراه. ونلاحظ في ناحية الظل أن فيها إضاءة أيضا، ولكن إضاءة خافتة مناسبة للظل. انتهى الجبل، والآن بنضع الأشجار القريبة خلف البيوت، أطرافها ظاهرة من البيوت، من خلف البيوت. ننتهي منها أيضا كي نبدأ في وضع الإضاءة في العناصر الأقرب، وده اللي هنشوفه بشكل ممتع جدا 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 إن شاء الله تعالى. بعد وضع ظل الأشجار، الآن نضع بعض الإضاءة على الأشجار باللون الأخضر الأفتح. كتل نباتية
وشجرية، وضعنا ظلالها مبدئيا باللون الزيتي الداكن، والآن بالأخضر الفاتح بنضع تأثيرات الإضاءة هكذا. لنذهب بعد ذلك وضع الإضاءة على الطريق أيضا. طريق هذا الجزء مضيء معرض للشمس للإضاءة، بنزوده إضاءة كما نرى، وامتداد الطريق من بين الأشجار ساعة ما ياخد الإضاءة هيظهر جدا كما سنشاهد إن شاء الله. ولاحظ معايا كيف نشق الطريق من بين النباتات، ظهر بشكل رائع وسريع الآن. وطبعا الطريق اللي في الناحية اليمين دي طريق أوطى شوية من الطريق في الناحية الشمال أعلى، فهيكون طبعا أعلى وأقرب، فهتكون إضاءته عالية جدا. ده اللي هنشاهده إن شاء الله في اللحظات القادمة. الآن نضيء الطريق الأقرب. انظر كيف يعني وضعنا الإضاءة بشكل عالي. ولاحظوا معايا أننا سنضع الإضاءة ونحافظ على ظل البيت. ظل البيت ممتد، وهكذا شفت ظل البيت. هناك حد فاصل بين الظل والنور، بين الضوء والظل، الضوء والظل. فده يعني هذا الحد إنما هو ظل البيت. شفنا الإضاءة ظهرت بشكل عالي وواضح، إضاءة الجبل مع إضاءة الطريق مع إضاءة البيوت، أطراف البيوت. هذا الذي يشكل لنا هذه الأجواء وهذا الشعور بأن هناك إضاءة بالفعل على اللوحة. وده بيحدث لفت نظر رائع عندما ترى هذه اللوحة في الحقيقة. بيحدث للرأي من أول وهلة يعني دهشة، وكأنما هناك إضاءة حقيقية. وده طبعا بيخلي اللوحة يعني لها طعم، وبتلفت النظر، بتلفت النظر جدا جدا جدا. وده نجاح اللوحة في الحقيقة. اللوحة يعني ده نجاح اللوحة في الحقيقة، إن هي تلفت نظر الرائي والمشاهد، وبيكون لها وجود في المكان. وكما وضعنا الإضاءة لازم نضع الظل، يعني ظل هذا الجزء من البيت الآن يعني له ظل خلفه. هذه الإضاءات مع الظلال في مكانها يعني يحدث تباين عالي جدا. كل الأجزاء المواجهة للضوء بتأخذ الإضاءة هكذا. وإضاءة يعني برتقالي وأصفر، وأعلى ضوء بالأبيض، ولكن تدريج. الإضاءة بتبدأ من البنفسجي الموف، وواحدة واحدة ناحية الأحمر الكشميري، وناحية البرتقالي، ثم الأصفر، ثم الأبيض. أعلى إضاءة طبعا الظلال بتكون الألوان الباردة اللي هي بنكتر فيها اللون الأزرق. ولكن طبعا اللون الأزرق ملوش هنا وجود، لأن طبعا الوقت ده وقت مضيء جدا، والحرارة منتشرة في كل
المنظر كله مضيء كما نرى. تنتهي رحلتنا سريعا. في الختام لا أريد أن أنسى الدعاء لكم جميعا بالتوفيق والنجاح والسداد وسعادة الدنيا والآخرة، وبفكركم بالإعجاب دعما لنا. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.